السلام عليكم les étudiants مرحبا بكم معنا في هاد لابارتي الثالثه ديال لي سويت نوميريك. اليوم غادي نحاولوا نشوفوا انا وياكم كيفاش نخدموا بلوتو في لي سويت نوميريك اللي من النوع ديال U1 plus 1 égale à combien égale à f de U1. مي هاد المره عاطين لكم لا فونكسيون قبل ça veut dire f de x égale à cosinus x ولا f de x égale à x carré plus 1 plus 2x etc. المهم لا فونكسيون ديجا راك خدمتي عليها في لا بارتي 1 وبغينا نعرفوا لا بارتي 2 ديال لي سويت كيفاش كنوظفوا لا فونكسيون. اذا تري امبورطونط هذه وكتحط بزاف في الناسيونال. يعني لو تيتر ديالنا هو هذا. دونك كيعطيوكم U1 plus 1 égale à combien égale à f de U1 bien sûr. وغيعطيوكم U0 égale ou bien U1 égale. دونك ضروري هادو كيتسموا لي سويت ريكورونت ديفيرون. شنو ديفيني افيك اون فونكسيون. هنا غادي كتبنا افيك f est déjà donné. ça marche فوالا باش تكونوا عارفين. الله يرضى عليكم f ديجا معطيه لكم وديجا خدمتوا عليها. سي كلير ردوا البال لهاد اللقطه الله يرضى عليكم. الوغ بالنسبه لهنايا U1 plus 1 égale à f de U1 وعطيكم U0 ou bien U1. شنو هما الاسئله اللي كيتحطوا؟ انا غادي نمشي معكم ايطاب بار ايطاب. الوغ لا كيسيون 1 تيقول لك اسيدي في لا كيسيون 1 montrer que pour toute n appartient à n عاوتاني كيعطيك U1 ما بين A و B ولا كيعطيك U1 كبر من A ولا U1 صغر من B. المهم كيعطيك وحده فيهم. اما شنو غناخذوا بهذه المره باش نوعوا شويه؟ غناخذوا U1 بين A و B. الوغ الا بغيت نديمونطري هذه حتى هي شنو غنستعملوا فيها الريكورونس وباش تكونوا عارفين واحد الحاجه الله يرضي عليكم ساهله بزاف. الوغ بوغ n égale à combien بوغ n égale à 0 كتشوف اليو 0 اللي عطاك في لينونسي وكتلقاه بيان سور محصور ما بين شكون؟ ما بين A et quoi d'autre et B. موراها اش نديرو انا وياكم؟ انيسياليزاسيون. دونك درناها هنا كنقول لا بروبريتي اي فري. موراها تنقولوا supposons que voilà que le UN elle est comprise entre A et quoi et B pour un n finkein n et montrons que voilà UN plus 1 est comprise entre A et B. C'est bon? اشنو كنمشيو نديرو؟ ساهله. كنشدو UN on a كنشدو اليو ان اللي عندنا ما بين A و B واش كندخلو عليها؟ كندخلو عليها غير اف. صافي ما تكومباري ما والو، دخل غير اف ديالك. دونك اف دو يو ان غتكون محصوره. اذا دابا هنا الله يرضي عليكم كاين جوج الحالات. ملي كتدخل اف دو يو ان كتبقى اف دو ا و اف دو بي في بلايصهم اذا كانت اف كرواسونت. ما الا كانت لا فونكسيون دي كرواسونت اش غيوقع؟ غيتقلبوا البلايص. دونك حنا مثلا غنعتبروا بلي ان لا فونكسيون كي دايره الي كرواسونت. هانت شوف اعتبرنا باغ اكزومبل اف كي دايره اي كرواسونت. صافي غير باغ اكزومبل. من بعد يا اما هاد اف دو بي اللي كتحسب كتلقاها هي بي ولا كتلقاها صغيره من بي. داكشي علاش غندير انفيريور و ايكال. وهنا اف دو ا يا اما كتلقاها هي ا ولا كتلقاها سوبيريور و ايكال ا. اذا في الريزولطا ديالنا فينال اشنو غتلقى ليا؟ غتلقى ليا اف دو يو ان هي شكون؟ سي يو ان بلس 1 كومبريز اونتر كوا اي كوا entre A et quoi d'autre et B. صافي. وهنا تكون الريكورونس كي دايره لا ريكورونس ايطابلي. يعني الا كانت يو ان بين A et B الوغ يو ان بلس 1 بين A et B. دونك انا ما كنديرو والو، كنشدو غير ليبوتيز وكندخلو عليها اف. كانت اف كرواسون غتدخل اف ويبقى كلشي في بلاصتو. يعني اف دو يو ان كومبريز اونتر اف دو A et اف دو B. كانت اف دي كرواسونت غيتقلبوا البلايص. يعني اف دو يو ان كومبريز اونتر اف دو B et اف دو A. واخا لا كيسيون 2. La question 2, tu veux montrer que, voilà, ou là, étudier la monotonie d'ILH. Étudier la monotonie de quoi? Étudier. أنا نكتب لكم الهي باش ندير لكم الخطة ديالها ماشي مشكل. المهم نعطيكم جوج ديال لي كات فيغور. Alors هنا غادي نقول لك في la question 2 غادي نقول لك étudier, voilà, la monotonie d'ILH, la monotonie de quoi? De UN. Étudier la monotonie de UN, ça veut dire UN est imma croissante et imma quoi? est imma décroissante. Alors هنايا غادي نوريكم واحد الطريقه. دونك غنمشيو على حساب لي دوني ديال ليكزارسيس. هنا غتركز معايا الله يرضي عليك. الا كانوا عاطينك في لي دوني اف كي دايره اون فونكسيون كي دايره كرواسونت
ولا كانوا عاطينك اف كي دايره اون فونكسيون ديكرواسونت. بيان سور انت راك كرواسونت على من؟ ركز معايا مزيان، سور لانترفال ا بي. ديكرواسونت سور لانترفال شكون؟ ا بي. لان علاش؟ لان انت راك خدام على اساس يو ان محصوره بين ا و بي. دونك راه ممكن تكون اف كرواسونت ديكرواسونت اكسيتيرا، ممكن تكون في الطابلو دو فارياسيون، مي انت كتاخذ لا مونوطوني ديال اف في المجال اللي انت خدام به. الو دابا حنا غادي نقولوا الا كانت اف كرواسونت كي غنجاوبوا، ولا كانت اف ديكرواسونت كي غنجاوبوا. الو الا كانت اف كرواسونت، الو هنا اشنو كنمشيو نديروا؟ اون بروسيد لا ريكورونس. فوالا لا ريكورونس. لا ريكورونس سهله، مي باش تبروسيدي لا ريكورونس غادي نقول لك ضروري اف كرواسونت تمشي تحسب لي شكون يو واحد باش تعرف شنو غدير. الوغ يو واحد شكون هي؟ يو واحد يعني غنعوض ان بزيرو، دونك سي كوا يو واحد؟ هي اف دو يو زيرو. دونك يو واحد هي شكون؟ هي اف دو يو زيرو. اي جو في لا كالكولي لان يو زيرو عاطيني مثلا هي جوج، غنمشي نحسب اف دو جوج وغنلقى يو ان. اون بروسيد لا ريكورونس. الوغ باغ اكزومبل غناخدو انا وياكم باغ اكزومبل غادي نقولوا عندنا يو واحد كبر من يو زيرو. باغ اكزومبل ملي حسبنا يو واحد لقيناها كبر من يو زيرو. اش غنقولوا ديك الساعه هنايا في الريكورونس؟ غنقولوا مونطرون باغ ريكورونس، غادي نقولوا مونطرون كو كوا كو بصفه عامه يو ان بلس ان كبر منين؟ من يو ان. سي بون. الا قال لي بغيت الا لقيت اف كرواسونت نستعمل ديريكتومون لا ريكورونس باش نبغي نبين لا مونوطوني، ولكن ضروري خصني نحسب البروميي تيرم والدوزيام تيرم يعني يو زيرو يو ان. الوغ باش نكومباريهم، حيت الا بانت لي يو واحد كبر من يو زيرو فهذا كيعني بلي انني خصني نبين يو ان كرواسونت، وإلا كان عندي يو ان صغر من يو زيرو فهذا كيعني بلي خصني نبين يو ان ديكرواسونت، يعني خصني نبين يو ان بلس ان صغر من يو ان. دونك ملي غتبغي ديمونطري هنايا الا لاحظتي، ملي غتبغي ديمونطري هادي يو ان بلس ان كبر او يساوي من يو ان، انت لاحظ معايا مزيان في الكتابه كي غندير لي انا غادي نكتبها لكم هنايا بزربه باش تعرفوها. غتجيك سهله بزاف. غتقول له في ليبوتيز دو ريكورونس غتستعمل يو ان بلس ان كبر من يو ان، وملي غادي تبغي دوز حيت انت باش تقول انت غتقول له سوبوزون كو يو ان بلس ان كبر من يو ان اي مونطرون كو بحال الريكورونس اللي كنديرو ديما غتزيد واحد هنايا يو ان بلس 2 اي سوبيريور ا يو ان بلس 1. دونك شنو غدير انت؟ ما تفكرش بزاف، شد يو ان بلس 1 كبر من يو ان اللي عندك في ليبوتيز دو ريكورونس ودخل عليها اف، لان لافونتاج عندك اف كي دايره اف كرواسونت، غتدخل اف ديريكتومون غتولي هي اف دو يو ان بلس 1 اي سوبيريور او ايكال ا كوا ا اف دو يو ان. اذا شكون هي اف دو يو ان بلس 1؟ تلاحظ معايا مزيان، ديما من هنا لهنا كنزيد بدرجه، من هنا لهنا كنزيد بدرجه. يعني الا عندك اف دو يو ان فهنا غتكون يو ان بلس 1، الا عندك اف دو يو ان بلس 1 هنا غتكون يو ان بلس 2 اي انسي دو سويت. اذا اش غادي تكون عندنا هنايا؟ اف دو يو ان بلس 1 هي شكون؟ هي يو ان بلس 2 اي سوبيريور او ايكال اف دو يو ان هي يو ان بلس 1، وهذه اللي بغينا نبينوها فاش؟ اللي بغينا نبينوها في الريكورونس. يعني منين نكون باغي نبين لا مونوطوني وعندي ديجا لا فونكسيون كرواسونت فمن الاحسن نخدم الله يرضي عليكم باش لا ريكورونس ساهله، كتشد غير ليبوتيز وكتدخل عليها اف ومريضنا ما عنده باس. دابا الا كانت اف كي دايره ديكرواسونت شنو كنمشيو نديرو؟ اون ايتودي لو سيني كندرسوا الاشاره ديال من؟ الاشاره دو اف دو اكس ناقص اكس سوغ اياش؟ سوغ ا بي. فوالا. علاش استاذ كندرسوا الاشاره؟ اذا تبع معايا مزيان. دونك اذا كانت اف ديكرواسونت غيدرس الاشاره اف دو اكس ناقص اكس، هنا غادي نشرح لك علاش. صافي انا غادي نشرح لكم علاش. دونك هنايا ملي غدرس اف دو اكس ناقص اكس الاشاره ديالها يا اما غتلقاها كي دايره يا اما بوزيتيف يا اما غتلقاها نيجاتيف. الوغ باغ اكزومبل اسيدي حسبتي الاشاره اف دو اكس ناقص اكس ولقيتيها بوزيتيف مثلا، اشنو كدير موراها؟ اون برون شكون؟ لو اكس ديالنا كنحطوها هي يو ان. صافي اشنو كنمشيو نحطو اكس؟ هي يو ان ديالنا. صافي يلا حط لي اكس هي يو ان، شحال هي غنلقاو؟ اف دو يو ان ناقص يو ان اي سوبيريور او ايكال ا زيرو. اي سي كوا اف دو يو ان دابخي لا ديفينيسيون؟ هي يو ان بلس 1 موان يو ان اي بوزيتيف. وهنا كنطيحو فاش؟ في
في لا مونوتوني ديريكتومون. هاهي يو ان بلس ان موان يو ان اي بوزيتيف وكتولي عندنا يو ان كي دايره يو ان كرواسونت. اذا الله يرضي عليكم عندنا جوج ديال الحالات اف كرواسونت نستعمل ديريكتومون لا ريكورونس وغنلقى الجواب ديالي فاسيلمون. ولكن الا كانت اف ديكرواسونت ما نديرش لا ريكورونس. علاش يا استاذ؟ لان ملي غادي تخدم ليبوتيز دو ريكورونس يو ان بلس ان سوبيريور ا يو ان وتبغي تدخل اف اش غيوقع لهادو غيتقلبوا لان لا فونكسيون ديكرواسونت دونك غتولي عندك يو ان بلس 2 صغر من يو ان بلس 1 وماشي هو داكشي اللي بغينا نبينوه بالريكورونس. اذا من الاحسن الله يرضي عليكم ملي تكون لا فونكسيون كرواسونت جو بروسيد لا ريكورونس يا با دو سوسي. ولكن ملي تكون لا فونكسيون كي دايره ديكرواسونت automatiquement غادي نقولوا on étudie le signe de quoi de f de x ناقص x sur ab. داله ديجا عندك f de x ديجا عندك x او كاري زائد x ناقص 1 دير ليها ناقص x ودير الاشاره ديالك في طابلو دو سين وغتلقاها في المجال اللي انت خدام به في المجال اب بي. يا اما غتلقاها بوزيتيف يا اما غتلقاها نيجاتيف. ضروري تلقى اشاره وحده. الا لقيتيها بوزيتيف ولا لقيتيها نيجاتيف ديك الساعه كتهز x وتحطها هي يو ان لا سويت ديالك حيت لا سويت ديالك فين كاينه ديجا كاينه في المجال اب بي. ملي كتحطها هي لا سويت صافي تحل البروبليم. كنطيحوا في اف دو يو ان ناقص كوا ناقص يو ان اي سوبيريور او ايكال ا 0. شكون هي اف دو يو ان؟ هي يو ان بلس 1 ناقص يو ان اي سوبيريور او ايكال ا 0. هنا كنلقاو لا مونوتوني فاسيلمون. دونك فوالا هادو بالنسبه لياش بالنسبه لا مونوتوني كيفاش كنبينوها. وهنا عطيتكم دي زيكزامبل كيفاش كنخدموا هذوك لي استراتيجي اللي عطيكم. اذا فهمنا. دونك بصفه عامه الماط الله يرضي عليكم التمارين لو ستيل ديالهم هما خطط ماشي انا يمكن نعطيكم مثال فيه الارقام ونخدموا انا وياكم مثال ولكن المثال ما غيبيناش بزاف ديال الحالات. ولكن ملي كنعطيكم بحال هكا لي كا صافي دير الا طحتي في هذه شنو غدير طحتي في هذه شنو غدير انت كيبقى لك اليجوديون انك دير غير الحساب غير الكالكول. باغ كونطخ كاين لي بارفوا تيقول لك استاذ وهذا كيزراب وكيطير لا شريف هذا هو لو نيفو ديال الماط اللي خصو يكون. صافي دير خاصك تقرا استراتيجي ماشي تقرا الحساب الارقام اللي من ندير بهم. خاصك تقول الا كانت عندي هذه شنو ندير الا كانت عندي هذه شنو ندير. راسك كيولي عامر باش بلي شومان. او دابا انا اون فوا هضرنا على لا مونوتوني دابا غندوزو لا كيسيون. شكون لا كيسيون 3 غايقول لك مونطري كو يو ان كي دايره يو ان اي كونفيرجونت. اذا ملي غتبغي تبين يو ان كونفيرجونت هنا عندنا جوج الحالات. يا اما غنخدموا يو ان كرواسونت كي دايره اي ماجوري ياك باغاياج باغ بي صافي او بيان ها هي او بيان غادي تكون شنو يو ان كي دايره ديكرواسونت اي مينوري باغاياج باغ ا. اذا عندنا جوج الحالات يا اما كرواسونت اي ماجوري يا اما ديكرواسونت اي مينوري على حسب انت شنو خرج لك في التمرين. واخا دابا غادي نقولوا بوزون ليميت ديال يو ان ايغال ا كومبيان ايغال ا ال. دابا انا وياكم السؤال اللي موراه بغينا نعرفوا هاد ال شكون هي. سي لا كيسيون 4 تيقول لك ديتيرميني ال لا ليميت صافي. الوغ اللي كيديتيرميني ال غتحل معايا دماغك مزيان. خصهم يكون عندي 5 ديال الشروط متوفرين. صافي سورتو في هذا النوع ديال التمارين اللي كتكون عندك يو ان بلس 1 معرفه بدلاله اف و اف ديجا دوني معطيه لك في التمرين ديجا درستي انت هي الاف دو اكس ديالك. الوغ ديتيرميني ال. الوغ الشروط اللي خصهم يكونوا عندي هما هادو. خاص تكون عندي اول حاجه يو ان فين كاينه في المجال ا بي ديالك ها هو اللي غنسميوه با لا سويت المجال اي. خاص تكون عندي بيان سور يو ان بلس 1 بدلاله كوا بدلاله يو ان. خاص تكون عندي دابا كنكتب غير داكشي اللي عندي ديجا. خاص تكون عندي يو ان كونفيرجونت وي حنا ديجا عندنا يو ان كونفيرجونت ما عندناش اشكاليه في هذه فيغ اياج قلنا فيغ ال. وهنا خاص تكون عندي اف هادو اللي غيتزادوا كونتينيو سور اي. وديجا انا وريتكم كيفاش تبينوا لا كونتينيتي سور لانترفال دوك لي زوبيراسيون. دونك اللي يلاه كيشوف لا فيديو يرجع ديجا راني صاوبتهم. و هنا الاخرى اف دو اي ضمن اي هذه غير كتبوها لهم نتوما كيفاش كنبينوها بحال هكا. يعني كيلكو سوا اكس فين كاينه في اي خاص حتى اف دو اكس فين تكون كتنتمي لاي. ساهله كي كنديروا نبينوا هذه مثلا تنقول لك اكس كاينه في اي يعني اكس فين محصوره بين ا و بي. اش كدير انت كتدخل عليها غير اف دو اكس صافي.
دونك غتلقاها يا اما بين اف دو ا و اف دو بي. الا كانت اف كي دايره كرواسونت صافي كلشي غيبقى في بلاصتو، ولا كانت اف ديكرواسونت غتولي ما بين اف دو بي و اف دو ا. في الاخر غتلقى هذه صغيره من بي وهذه غتلقاها اكبر من ا. يعني كيفاش كنبينوا الشرط هذا ساهل، ما يحتاجش كاع المشاكل بزاف. داكوغ، هذا بالنسبه للشرط الاخر. دونك اذا كانوا عندي هاد لي 5 كونديسيون ساتيسفيت، الوغ اش نقولوا انا وياكم؟ الوغ ديك لا ليميت ال اللي حنا تنقلبوا عليها اي solution de quoi? Et solution de quoi? De l'équation شكون f de x égale à combien? Égale à x. Alors elle est solution de l'équation f de x égale à combien? f de x égale à x. اذا دابا حنا عرفنا ال شكون هو الحل ديال المعادله f de x égale à x. دابا غادي نمشيو دونك عندنا جوج ديال لي زيتاب هنايا، جوج ديال لي زيتاب. دونك غادي نقول دابا اف دو اكس ايكال اكس. كاين جوج طرق، الطريقه الاولى والطريقه الثانيه. الطريقه الاولى كنبدا نقول لك اسيدي يلاه سير اف دو اكس ناقص اكس ايكال زيرو، وتنبداو نحلوا في المعادله، وفي الاخر كنخرجوا في جوج ديال الحويجات. يا اما غنخرجوا لكم في اكس ايكال كومبيان واحد الاكس زيرو. الوغ بديت كنحل المعادله، حليت المعادله ديالي، في الاخر خرجت في اكس ايكال 1 ولا اكس ايكال 2، خرجت في وحده فيهم. اش غادي نقول؟ غادي نقول شنو؟ دونك هذيك لا ليميت ال اللي تنقلب عليها هي شكون؟ هي اكس زيرو. علاش؟ حيت قلت لكم ال اي سوليسيون دو ليكواسيون اف دو اكس ايكال اكس. انت حليتي المعادله اف دو اكس ايكال اكس اللي هي اف دو اكس ناقص اكس ايكال زيرو، لقيتي في الاخر حل اكس ايكال اكس زيرو. دابا الحاله الثانيه الا كنتي منحوس تقدر تخرج لك اكس ايكال ا ou bien x égale à combien? Égale à b. Ça veut dire يخرجوا لك جوج ديال الحلول، ومالوروزمون غتلقى ا و بي بجوجهم كاينين في الانترفال، وهنا خصك انت تعرف تختار فين هي لا ليميت اللي هي مناسبه. دابا انا وياكم باش نفهموها بالعرض الباطل، ملي تنقولوا انا وياكم لا سويت ما بين ا و بي، هذه لا سويت يو ان سا مارش، هاي يو ان ما بين ا و بي. الا انا خرجت لي الليميت هي ا و بيان الليميت هي بي، ففي هذه الحاله غادي نقول لك غتشوف لا مونوطوني ديال يو ان. رد البال اللي غادي يحكم هي لا مونوطوني ديال يو ان، الرتابه ديال يو ان. الا كانت يو ان كرواسونت صافي دير عاد ما غتطلع عند بي، يعني لا ليميت فينال هي شكون؟ هي بي. ولا كانت يو ان كي دايره يو ان الا كانت ديكرواسونت فلا ليميت فينال هي شكون؟ هي ا. دونك الا خرجوا لك بجوج ديك الساعه طلع النيفو شويه وشوف لي لا مونوطوني ديال يو ان. اذا دابا هنا غادي نقول لك غادي نختاروا هذه الا كانت عندنا يو ان كي دايره، الا كانت عندنا يو ان ديكرواسونت، وغادي نختاروا هذه الا كانت عندنا يو ان كي دايره قلنا اي كرواسونت، يعني غتطلع عند بي ولا غتهبط لعند ا، ولا غادي تهبط لعند من؟ لعند ا. دونك هذا هو لو بير ديك، يعني اقصى حد ممكن تلقاه. وفي هذه الحاله هنا غتاخذ كل حاله على حسب انت لا سويت كي دايره، واش كرواسونت ولا دي كرواسونت. هنا الحاله الثانيه اف دو اكس ايكال اكس، هنا غادي نقول لك مثلا، هنا غنقولوا باغ اكزومبل vous avez déjà trouvé صافي trouvé فوالا ديجا لقيتو شنو؟ لقيتو بلي انه il existe unique élément الفا كاين فين؟ كاين في المجال ا بي tel que f de alpha égale à alpha، يعني لقيتوها في دي كيستيون بريسيدونت صافي دي كيستيون بريسيدونت، يعني خدمتوها باش طبيعه الحال خدموها بالتي في اي داكوغ. دونك يعني راكم ديجا خدمتو التي في اي في شي سؤال، مثلا في السؤال في لابارتي 1 ديجا درتو التي في اي ولقيتو بلي انه يوجد il existe un unique élément alpha appartenant à b tel que f de alpha égale à alpha. الوغ في هذه الحاله بلا ما تفكر بزاف في الليميت، بما ان الفا اونيك الوغ لا ليميت غادي تكون هي ديك الالفا صافي. دونك حل عينيك في التمرين مزيان، شوف واش طبقتي كيلكو باغ تي في اي. اذا هنايا في هذه الحاله دونك ديريكتومون دون سو كا لا ليميت ديالنا ال هي شكون؟ هي الفا صافي. سي كلير. دونك فوالا هادو هما لي تكنيك ديال لي زيكزيرسيس اللي كاينين، وهكا كنريديجيو. دونك عطيتكم لا ريداكسيون تقريبا كامله، تيبقى لكم نتوما غير ارقام على حساب التمارين. بيان سور ليتيديون تيقلب على كيفاش اكسبلواتي لو كور، ماشي يحفظ الكور وانما الله يرضى عليكم خاصكم تاكسبلواتيو الكور ديالكم، وهذه اهم حاجه. صافي اتفقنا. دونك مرحبا بكم معنا، نتمنى لكم حظ موفق، وبارطاجيو باش يوصلكم ديما ان شاء الله الجديد. الله يوفق.